عارفين يا جماعه العيد ميلاد اللي هو بتاع 30 سنه، لما تتم 30 سنه ده اول عيد ميلاد بيبدا بقى يجي لك فيها هدايا غاليه اكتر من 600 جنيه. ده عارفين العيد ميلاد ده هدايا وحزمه بقى وبرفانات حاجه سنيهات وحاجات كده، ومراتي جابت لي مش عارف هديه ايه وامي. فمهم لقيت ابويا برضو، ابويا دايما اللي بيحصل معاه المشكله مش عارف ليه، جاي والله العظيم خلاص بقى جاي بقى اشوف بقى هديه ابويا اللي انا عندي فيها 30 سنه، قام جاي حط لي هديه صغيره فشخ، صغيره جدا كده. قلت مش مشكله، ما هي سبيكه الذهب قد كده وبالاف الجنيهات اكيد الصغير ثمنه فيه. بفك الورق بفتح الهديه لقيت اغرب حاجه ممكن اتخيلها في حياتي، لقيت قلم جاف يا جماعه، لدرجه ان انا عشان ما هو اتظهر انا قلت طالما بيعملني كستاند اب كوميديان فبيرمي افيه، فقلت له ايه ده فين بقى الهديه، مش دي الجيف اوي على الهديه، فين فين الهديه؟ امي قالت لا لا خلاص شكرا يا احمد شكرا تمام، انت ايه اللي انت عملته مع ابوك ده، ايه الهبل اللي انت عملته ده؟ قلت لها ماما هو جايب لي قلم جاف، انا مش فاهم ده ايه، دي هديه؟ قالت ايوه طبعا ده قلم مون بلون ب 3500 جنيه. قلت لها قلم ب 3500 ليه؟ انا حضرتك اليوني بول لما بقى ب 60 جنيه ما بقتش اجيبه، حضرتك بتعملوا ايه؟ وليه اصلا؟ ليه قلم ب 3000؟ ليه ليه ليه؟ انا عايز افهم ليه جايبه لي؟ قالت لي كده عشان لما تبقى قاعد في الميتنج مع الكلاي مش عارف ليه بيتكلموا كده، دايما الاهالي بيتكلموا امير عيد بعربي مكسر، والله العظيم والله العظيم مش عارف ليه، لما تبقى قاعد في الميتنج ميتنج انجليزي جديد فيسبوك بيقولوا فيسبوك، حد مين حد هنا؟